شفت جمل بجحفته وحويته وفات الزمان ثريته ولا راح من بالي ترك ونسيت ياسر اصحاب نسوني وحب الجمل راكد قبض مكنوني وقاعد نوصف فيه بين عيوني وغادي علي من ايام جيته ورقراق خالي شين يا مظنوني ذيق العشيه بجمل خشيت ذيق العشيه ماسي ورقراق ما يظهرش فيه الغاشي وهاك الجمل الاصفر نظيف نحاسي عليه الدبش مرس نطقيته واليوم عادت حالته مهناشي مربوط عنا محوطه حويط قال له جيت نسهلك عماتك وجيت نسهلك وين العافية وفلاتك كيفاش الحضارة بجوها جاباتك وحتى الغنية عنك قريب نسيته نعزيك في سنين الملاح الفاتت ومشاعاتك هدك سوى التخليط جيت نسهلك خبرني ولفت عيونك نفهمك بشرني مرحبوم ولا فيه ولد البرني وني نعرفك بينك رب وزيته قال له يا صاحبي راه الزمان غدرني ولا علي بعد ما هزيت تلفت وشب قدايا وذرفت عيونه بدموع ملايا وقال له يا صاحبي تنعيد لك حكاية طول رباطي والقياد نسيته عطيت رقبتي للقص والنقية وليت ما بين الحياة والميت نهنت روحي تهانت منين الحضارة نورت وزيانت نيت خنت واصحابي عماية خانت ويا ندراها العمر وين منيته ياسر رفاقة غيبت ما بانت وفكرتني ماضي قديم نسيت قال ان تنظن واحد منهم وهز الخبر مني ووصل لهم يا صاحبي نوصيك توقف عنهم تبسم الحكم من بعد ما شكيته وشوف المعاطن والامغاب وصلهم ومن كل جهة واردة شلتيت قال له شد الطريق اتركني وكثرت عني والحديث اهلكني ومدروك من هم الزمان دركني وطيت راسي كتيت على التلفيتة لمن يشد الكتف ويبركني قريب عام والخلخال في خريت قال له يا صاحبي ودعنا بحال فلينا في العفية ربعنا بحال شرينا في الأسواق وبعنا بحال رفدت الحمل لا وطيته وكل الروابط بينهم قطعنا لا سقت في مرحول لا حذيت لا سقت لا من ساقك ولا كنت تدهك العقاب من ياقك ولا هي المرحل حوشت وتلاقت ولا بير لا مرسال لا جبيته تنصد ومجهم علي فراقك وقلب طيف الدفف حسيت قال له يا صاحبي سامحني زلبحت كيفك والهوى زلبحني وعن واش باش نقابلك تشبحني عادي كبير يهاب من ذريته من العبد مش الوقت الملوحني من الكره ببر العافيه خليت قال له انت مشكلك سياره واني مشكلي من الفانيه دواره لازم يتم العمر جاي نهاره وبطلت من شور الجمل وخطيته صلوا على الهادي نظيف انواره ان شاء الله على دينها تتم النيته عرفت الجمل بجحفته وحويته وفات الزمان ثريته ولا راح من بالي ترك ونسيته.